بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. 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 الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها صدق الله